السلام عليكم. دوت شيت 3 باور ترانسفورمر. هنكمل النهارده من مساله البروبلم 3. فبيقول لك the 3 phase rating of a 3 winding transformer. يبقى احنا عندنا 3 winding transformer. قال لك عندنا اول winding برايمري وسكندري وتيرشري، ومديك الجهد والاس بتاع كل واحده، البرايمري والسكندري والتيرشري، والليكج امبيدنس اللي هو الزد برايمري، الزد ما بين البرايمري والسكندري 7%، والزد برايمري والتيرشري 9%، ومديك الاس والفي، والزد سكندري وتيرشري 8%، ومديك الاس والفي. عايز ايه بقى؟ بيقولك find the per unit impedance of the per phase equivalent circuit. هو عايز هنا مطلوبين اول حاجه ال per unit impedance of the per phase، وبعدين عايز ال equivalent circuit for، مديك كمان البيز ب 5 ميجا في اي و 13.8 كيلو فولت. فالمساله دي بتتحل ازاي؟ هو عايز ال per unit impedance بالفاز، يعني عايز اللي هو الزد المدهلنا ديت اللي هي برايمري سكندري برايمري تيرشري زد سكندري تيرشري، عايز يجيب البريونت ليها. طب هو مديها البريونت اصلا، ما القيم اللي هو مديهالنا ديت هي القيم الاولد، واحنا عايزين نجيب القيم النيو. تاني حاجه عايز الايكويفالنت سيركت. الايكويفالنت سيركت ايه بتترسم؟ احنا عندنا 3 ملفات، فيبقى عندنا ايكويفالنت سيركت تترسم كده، ملف برايمري وملف سكندري وملف تيرشري، هي دي الايكويفالنت سيركت. فاحنا محتاجين نجيب برضو القيم النيو للبرايمري والسكندري والتيرشري. فاول مطلوب هو عايزه find the per unit impedance، يعني عايزين نجيب القيم النيو للمقاومات ديت. وبيقول لك خد البيز الاس بتاعك 5 ميجا في اي، البيز بتاعك الاس هتكون ب5 والفي ب13.8. فالقيمه اللي ادهاني دوت بيقول لك خدها عند السكندري، يبقى انا السكندري معايا قيمه ثابته الاس ب5 والفي ب13.8 القيمه اللي ادهاني. طب البرايمري والترشي القيمه الجديده بتاعتهم هنسيبهم بالنسبه للسكندري، يعني برضو الاس بيز ثابته في كله. ففي البرايمري اس بيز برضو ب5، في الترشري الاس بيز برضو ب5. طب الفولت في البرايمري والترشري والله هيكون برضو ب13.8 زي السكندري، بس مضروب في نسبه، هنعرف مضروب في ايه. والترشري برضو الفي 13.8 بس مضروب في نسبه. ايه هي النسبه ديت؟ بضربها في الفي اولد بتاعت الحاجه اللي انا بجيب عندها على الفي اولد للحاجه اللي بنسب ليها. يعني انا بجيب للبرايمري، فهرش في البرايمري كان الفي اولد بكام؟ الفي اولد كام؟ ب66، فهضرب في الفي اولد اللي هي 66 بتاعت البرايمري، هقسمها على الفي اولد الحاجه اللي بنسب ليها. انا بنسب لمين؟ بنسب للسكندري، هو اللي ثابت عندي، هو اللي مديني البيز ليه، فانا بحاول انسب ليه. فبقسم على الفي اولد بتاعت السكندري اللي هي 13.2 كيلو فولت، فقسمت على 13.2 طلع معايا الفي بيس بتاعت البرايمري الجديده عباره عن 69 كيلو فولت. طيب الترشري نفس النظام، الاس ثابته، الفي بي هتبقى نفسها السكندري بس هتتضرب في نسبه، النسبه اللي هي تتضرب في الفي اولد الحاجه اللي انا بجيب عندها على الفي اولد الحاجه اللي بنسب ليها. انا بجيب عند مين؟ بجيب عند الترشري، فالفي اولد عند الترشري كان مديهالي ب 2.3، فضربت في 2.3 اهي على الفي اولد الحاجه اللي بنسب ليها. انا بنسب لمين؟ للسكندري، فاطلع فوق عند السكندري الفي اولد ب 13.2، فقسمت على 13.2 طلع الفي بيز الجديده عندي للترشري ب 2.4 كيلو وات. يبقى اول خطوه عملها ايه؟ هو عايز البير يونت وقال لي خد البيز عند السكندري، فانا محتاجه اجيب القيم الجديده بالقيمه البيز اللي هو ادهاني. فباخد اول ملف ادهوني اللي هو البيز، هيبقى ده الثابت معايا، والباقي بنسب ليه، باقي الملفات بنسبه ليه. وعرفنا ازاي بنسبه ليه؟ ان الفي بيز بس بيتغير، بنضرب في الفي بيز الاولد بتاع الحاجه اللي بجيبها على الفي بيز الحاجه اللي بنسب ليها. تاني خطوه احنا عايزين نجيب البريونت امبيدنس، يعني عايزين نجيب الكلام دوت نيو. فالزد بيز نيو هتبقى عباره عن الزد بي اس اولد اللي هي 7% في الاس نيو. احنا عندنا الاس نيو قالك ان هي اعتبرها ب5، فضربت في 5 على الاس اولد. الاس اولد بتاعت الزد بي اس بكام؟ مديهالنا في السؤال اهيت ب15، فحطيت في المقام ب15 في الفي اولد على الفي نيو. الفي اولد اللي هو مديهاني اللي هي 66 كيلو فولت على الفي نيو. الفي نيو هنا بقى تبقى انهو في نيو؟ انا بجيب زد بي اس، يعني زد برايمري سكندري، يعني زد ما بين البرايمري والسكندري، فبقسم على الفي بيز نيو بتاعه البرايمري. اول رقم نطقته، اول حرف نطقته هو اللي بقسم عليه.
فهنطلع عند الفي بيز بتاعه البرايمري فين اللي جبناها اهي 69 كيلو فولت، فقسمنا عليها تحت اهي 69 كيلو فولت، طلع الرقم دوت. طيب عايزين نجيب الزد بي تي نيو، هنساوي الزد اولد اللي هي 9/100 في الاس نيو اللي هو مديهالي ب5 على الاس اولد اللي هي موجوده عند الزد بي تي اللي هي 15 ميجا في اي في الفي اولد اللي هو موجوده هنا 66 كيلو فولت على الفي نيو اللي هي هتكون الفي بيز نيو اول حرف نطقته هنا اللي هي البرايمري برضو. فالفي بيز نيو بتاعت البرايمري اللي انا جبتها جديده كانت ب69، هي الفي برايمري كانت ب69 كيلو فولت، فضربت اهوت 5 على 15 في 66 69 طلعت معايا القيمه البليونت ديت. عايزين بقى نجيب القيمه الاخيره البليونت زد اس تي، فالزد اس تي هتساوي الزد اولد اللي هي 8/100 فضربت 8/100 في الاس نيو، الاس نيو هو مدينا لي ب5 فضربت في5 على الاس اولد، الاس اولد مديهاني في السؤال هنا ب10 فقسمت هنا على ال10 في الفي اولد، الفي اولد اللي هي 13.2 على الفي نيو، الفي نيو بتكون الفي نيو بيز لاول حرف نطقته فهتكون الفي نيو للاس للسكندري، فهطلع عند القيمه الجديده اللي انا جبتها عند السكندري اهو. انا عندي الفي بيز بكام؟ السكندري كان ب13.8، يبقى انا هقسم على الفي بيز بتاعت السكندري اللي هي 13.8، يبقى انا كده جبت الزد نيو للسكندري تطلع بالرقم دوت. كان عايز حاجه بعديها الايكويفالنت سيركت، عايز يجيب الايكويفالنت سيركت. الايكويفالنت سيركت قلنا هنرسم الثلاث ملفات البرايمري والسكندري والترشري بس نيو. طب القيمه النيو دي بتتجاب ازاي؟ عندنا قانون قالك ان الزد برايمري هتكون عباره عن نص في اي حاجه فيها برايمري. مش انا عندي زد، عندنا ايه هنا؟ عندنا زد بي اس وزد بي تي وزد اس ات وزد اس تي اللي هي سكندري ترشري، يبقى هنضرب نص في اي حاجه فيها بي، يعني زد بي اس وزد بي تي، هناخد الزد بي اس وزد بي تي، هنطرح منهم اللي ما فيهاش برايمري اللي ما فيهاش البي، احنا بنجيب البي فبنطرح الحاجه اللي ما فيهاش البي ناقص زد اس تي. طب عايزين نجيب الزد اس يبقى هنقول نص في اي حاجه فيها اس، عندنا الزد بي اس وعندنا الزد اس تي فجمعنا زد بي اس زائد زد اس تي، طرحنا منها الحاجه اللي ما فيهاش اس اللي هي الزد بي تي، قلنا ناقص زد بي تي. طيب عايزين نجيب الزد تيرشري الجديده هتكون عباره عن نص في زد اي حاجه فيها تي اللي هي عندنا ايه فيها تي زد اس تي وزد بي تي، فجمعنا زد اس تي زائد زد بي تي ناقص اي حاجه ما فيهاش تي اللي هي زد بي اس، فعوضت بيهم هو تحت بالارقام اللي عندنا طلعت معايا قيم الزد برايمري والزد سكندري والزد تيرشري، ورسمت الايكويفالنت سيركت حطيت هنا هو عملت كده دايره قلت ديت ملف البرايمري وحطيت فيها الزد برايمري طلعت لي اللي هي 6/100 جي، وطلعت ملف تاني حطيت فيه زد سكندري وقلت له الملف دوت عباره عن اس قلت له عليه رمز اس يعني ده سكندري، وعملت ملف تالت وكتبت عليه تي وحطيت عليه مقاومه الترشري. بس هو ده كان جايب سؤال 3. يبقى الفكره كلها هو عايز البير يونت، فانا عشان اجيب البير يونت هو بيقول لي خد البيس عند السكندري، يعني القيم كلها هتتغير، يعني انا محتاجه اجيب القيم الجديده بتاعه البرايمري والسكندري والترشري ودولت هعوض بالقيم الجديده في الحاجه اللي انا جبتها في البرايمري والسكندري والترشري. فاول حاجه مسكت كلمه البيز عند السكندري، اخدت اول خطوه الكلمه اللي قالها لي ان السكندري خد لي البيز عنده، نسبت بقيه الملفات كلها بالنسبه للسكندري عن طريق ان ثبت البيز اللي هو اداني ثابت في كله، والفي بيز بس هتكون نفسها نفس السكندري بس الباقي هيتضرب في نسبه اللي هي هتكون عباره عن الاس اولد الحاجه اللي انا بجيب عندها على الاس اولد الحاجه اللي بنسب ليها، فجبت القيمه الجديده للسكندري والبرايمري والترشري. بعدين بجيب القيمه البير يونت، البير يونت دوت بيساوي الزد اولد في الاس نيو اللي هو مديهالي ب5 على الاس اولد اللي مديهالي هنا في كل زد بي اس اللي انا بجيبها لها في الفي اولد هو 66 برضو مديهاني على الفي نيو. الفي نيو هنا هتكون عباره عن الفي بيز للاول حرف اللي انا جبتها هنا فوق، فانا جبت الفي بيز للبرايمري ب69 عشان كده قسمت على 69 وهكذا هعمل مع الباقي كده اجيب كل حاجه زد نيو. في الاخر خالص هو كان طالب الايكويفالنت سيركت فهو كان عايز الزد بي والزد اس والزد اس تي لوحدها كيما نيو، فديت ليها قانون ان هي بتساوي نص في زد اي حاجه فيها بي ناقص الحاجه اللي ما فيهاش بي زائد زد اس بتساوي الزد اي حاجه فيها اس ناقص اي حاجه ما فيهاش اس. بس كده طلعنا الثلاث قيم دولت ورسمت لهم الرسمه الايكويفالنت سيركت، فده كانت اجابه سؤال بروبلم 3.